سافرت في هذا البرنامج إلى عدة دول بسبب آيات بالقرآن وجهتني للتفكر، فتفكرت أكثر بعظمة هذا الكون وبالتشريع القرآني. لما نقول تدبروا القرآن، الكل يقول نريد أن نتدبر، ولكن نريد أن نرى الآيات بأعيننا حتى نستشعرها أكثر. هذا البرنامج هو باب التدبر لكم، وهو جزء بسيط جدا من عظمة هذا الكون. فسيروا هو رسالة صافية لكل قلب سليم يريد أن يصل لخالق هذا الكون. قبل الآوان لا شيء كان، فلا زمان ولا مكان، فالله قال للكون كن شيئا فكان. تحلو الحياة إذا تفكرنا بآيات الإله، كحل رؤاك بكل ما صنعت يداك. تروا كيف براه الله. فلا عيب هناك نراه. سنتفكر بإذن الله سبحانه وتعالى في هذه الحلقات بأربع محاور رئيسية: الكون والخلق، النفس البشرية، الإعجاز الغيبي، والإعجاز التشريعي في القرآن. إعجازك الحق المبين، وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك، بل نور فاجر ويقين. ممنوع في السويد أن تعمل إعلان في التلفزيون أو الراديو لشرب الخمر. People say alcohol impairs people. Let's go, keep going as long as you can, keep going. لماذا نحتاج اليوم أن نتكلم عن الإعجاز التشريعي؟ لأننا بصراحة وصلنا إلى وقت صعب جدا كثرت فيه الشبهات على الشريعة الإسلامية. حلقات هذا الموسم هي رسالة لكل جاهل بحكمة الشريعة الإسلامية، وللمؤمن تثبيت وهداية حتى لا نشك في ديننا بسبب كلمات طائشة من البعض. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. كيف يتصور أن يكون شخص مليونير ولا زكاة عليه أبدا؟ هذا اللغز في الحقيقة يجيبنا عن العمق الإعجازي في فريضة الزكاة. هل يعقل هذه الأرقام اللي ذكرناها المخيفة المذهلة لا أحد يتكلم عنها ولا أحد يلتفت للسبب الرئيسي لها، وهي العلاقات المحرمة؟ Western society does not respect the kind of limitations that places on the sexual side of a relationship. لماذا يحق لليهودي أن يمارس الذبح بحرية ومن غير أن يضيق عليه حسب شريعتهم؟ It has to be slaughtered in a particular way by slitting the throat to the jugular vein. أندرو ويلر سوى دراسة عن الصيام الإسلامي، وجد أنه تتجدد 100% من خلايا الجسم بالكامل. هو المجتمع السويدي بشكل عام الزواج عندهم متأخر 35-40. العوائل طبعا ينجبوا الأولاد وبعدين يتزوجوا. الزواج أبدي، يعني ما في رجعة عنه. فإذا استحالت الأمور ووصل الإنسان إلى شيء لا يستطيع أن يعيش مع هذا الشخص، فالإسلام يفتح له باب. الله لا يكره الناس على الدخول في الدين، فكيف يكرههم على أن يعيش مع إنسان يأكل ويشرب وينام معه؟ إن النبي عليه الصلاة والسلام يوم القيامة يفرح فيك ويفتخر فيك ويباهي بك الأمم، لأن الدين دائما يضع الإنسان في مأزق. أنا اضطريت على كذي والله، من كثر اللي تقول عليه 30,000 الحين علي. تكفون بطلوا هالسالفة هذه، لا تسوونها فينا، تعبنا. يشعر نفسه بأنه هو غير حر. والله العظيم الحين أخاف أطلع، أخاف البنك مسوي علي إلقاء قبض، وعيالي ما لهم غيري. مرة انسجنت. سجنتي؟ لن يدخل الجنة حتى يقضي دينه. في واحدة اسمها كريستين عملت دكتوراه على خنزير. تبي تشوف هذا الخنزير وين يروح غير لحمة وشحمة وعظمة وشكل؟ فعلة التحريم ثابتة في لحم الخنزير، ما نقدر نغيرها مهما عملنا. فوجدت أن في تقريبا 186 منتج ينتج من الخنزير هذا.
العجيب أننا لو استعرضنا مسائل الميراث لوجدنا 30 حالة المرأة ترث مثل الرجل أو أكثر، وفي حالات أصلا المرأة ترث والرجل لا يرث، إلا في 4 حالات اللي فيها المرأة ترث نصف الرجل. المجتمعات تفككت، المجتمعات صارت بينها حقد بينها وبين بعض، يعني الأخ لما يتوفى التركة مالته ما انتقلت حقهم، لا انتقلت حق واحد صديق أو واحد عزكم الله ممكن يوصي حق حيوان. أين الدليل؟ يقف أمامك بجسم المكون من 20 تريليون خلية، كل خلية تحوي على جسور ومصانع ونظام تشفير معقد ومتقن، ثم يقول أين الدليل على وجود الإله؟ أنت الآن تقوم تركض وتلعب رياضة وهذا ما توصل هذه الصدمات إلى المخ. ليش؟ منو اللي يحميك؟ يحميك شكل العمود الفقري والديسكات. القلب ضخ، يخرج الدم من القلب، الدم اللي خرج انبسط، الدم يرجع، لكن ربك سبحانه وتعالى خلق صمام، هذا يسمح فقط باتجاه الدم في اتجاه واحد. لما ينبسط القلب الدم اللي طلع ما يقدر يرجع. هل الحرمان من الولد دليل غضب الله سبحانه وتعالى على الإنسان؟ الغدة النخامية تزن نص جرام فقط، يعني مقدار حبة بازلاء، ولكن لك أن تتخيل أنها هي أهم غدة في جسم الإنسان، بوابة الغدد الصماء في جسم الإنسان، بل حياة الإنسان كلها معتمدة على الغدة النخامية. وينظر إليك بعينيه التي تحوي على نظام تصوير دقيق مميز للألوان، ثم يتم تفسيرها بواسطة الدماغ وتحليلها بأقل من ثواني، ثم يسأل أين الدليل على وجود الخالق؟ لا أدري أي الجوابين أنسب في هذا المقام. وفي أنفسكم أفلا تبصرون أم قتل الإنسان ما أكفره. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. فسيروا تنالوا منه إيمانا. من الأساليب القرآنية الجميلة في إثبات أن هذا الكتاب وهذا القرآن هو من عند الله سبحانه وتعالى، أثبت الله سبحانه وتعالى لنا الكثير من علم الغيب في القرآن، سواء من الماضي أو المستقبل، حتى نعلم أن محمد صلى الله عليه وآله وسلم هو رسول من عند الله سبحانه وتعالى مؤيد بالوحي. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين. الإعجاز العلمي يتجلى في أن هذه الظاهرة كان قبل ملايين السنين من خلال ما يسمى بحفرة الانهدام. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وبين أول نصر للروم على الفرس يوم 26/1/624 نحن نتكلم عن 9 سنوات و9 أشهر فعليا، يعني بضع كما ذكر القرآن الكريم بالضبط فعلا. فكانت إعجازا تاريخيا وجغرافيا، لذلك الأنبياء بشروا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا موجود في كتاب اسمه سفر الأشعياء، وهو كتاب 23 في ترتيب العهد القديم. وذكرت أوصاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مختلف الكتب، منها أنه راكبا للجمل ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. سيقال له اقرأ، وهو يقول أنا ليس بقارئ أو لا أعرف الكتابة. يقولون أن هذا الكون مخلوق من عدم، والعدم هو الشيء الغير موجود، فكيف يخلق هذا الكون العظيم بمخلوقاته وقوانين شيء غير موجود؟ سبحان الله. الله عز وجل قال هذا الكلام بآيات عظيمة في سورة الطور جاءت أصلا باستغراب. يقول عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد، يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد. في هذه المنطقة طول فترة الشتاء خلال فترة النهار الأجواء بهذا الشكل، يعني ما في شمس. فلينظر الإنسان إلى طعامه
اكتشفوا بأن المركز الأول بلا منازع البروكلي. يتم تنظيفها ويتم زراعتها في مكان آخر وأرض أخرى، ما تقدر تزرعها في نفس هذه الأرض اللي فيها النبتة نفسها حتى تنبت زهرة الزعفران. بعد 24 ساعة من قطف هذه الزهرة يجب عليهم إخراج الزعفران، لأن بعد 24 ساعة الزعفران هذا ما منه أي فائدة. من الذي أوصل إلينا هذه الأطعمة مغلفة إلى بيوتنا؟ إنه الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا، وهذه إشارة أن أول مصدر لللباس هو المطر. And so we can measure how much light comes back from the cloud, and that tells us something about how many water droplets there are in the cloud and how thick it is. السحاب الركامي هو السحاب الممطر، ويتميز هذا السحاب بسمكه. سبحان الله، وأنت تراه في السماء كأنه جبل. Rain, especially in England, is so common that you might wonder, well, it happens all the time. It should be a simple process. It's actually a very hard process that you realize. It takes quite a long time, lots of complex processes where drops collide with each other and become bigger and bigger, and then when they're big enough, they start falling out of the cloud. وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فاجر ويقين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. أيقظ كل حواسك وارحل معنا يوميا إلى مكان جديد وموضوع فريد، وانظر بعين صادقة واسأل سؤال القرآن الكبير: كيف بدأ الخلق؟ سيسكت كل الوجود لأن القرآن قال: سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن، وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود، وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.